كيرن سأيوب إلا كرنكم كرن سأيوب تام كرنكم كرن سأيوب دي بتلفزيون أسنات نايل سات فريكونسي 10510 وراليزيشن فيرتيكال سيمبول ريت 17500 السكرتريا جمعته سنبتنيش لتتقدم تقبي كل الدين اللي هو اريتريين هي بشبكة انترنت اللي تابعوا لقدروا حر راديو تون السلام عليكم حيثم التنسيتنا يوم كل أبريل سنة كل 1010 وحتى جمعتو كان يوم كرن سيوب قلنا بتخبار قلقرا لكم كسلف أرث أخبار كل أريتريا كشت اكيد ولا دقة بتجبك مليت بتهدق هلام قوات أمنة أبيات أديس أبا أبيات اللي يترف اتفتشوت بزحام أريتريين اللي تفرروا ساجونهم هلو إيماتات ريديورين حبروهم كل أريتريا كشت اكيد ولا دقة بتجبك من الليل تهدق هلام إلا لكل أريتريا مدن وبرور شاملة لليل دقة كشت من حلف السامن كمان بتت حكومة الشعبية مسمسة كورونا فيروس سنة تامة وطن كاملة انددبت كل خدمات ابترت كمالت هذا لكن مدارس ولا نسميت مواصلات انبوتكم هلام ومثلو لتك لما تكشت جبك من الليل ولا كشت الله سكلاف انقديشهم وعائلاتهم لا تقابلوا لعلو عساكر اللي يترفوا اديشهم اقل لا قبلوا تكسبكم هلو لا تركبت حبره تافهم دي بأريتريا كشت وعسكرية قصب لمدت من ماتا مثل لا تقراي قبل هلا حرب وشعبية بلا بزحة ديشة شاركوتا اللي نايدا كشت اقل بزحام مواطنين للأشياء قابلكم هلا لتأمر اتفنق حكومة مركزيات وحكومة اقليم تقراي اتات انبت حرب شعبيات بزياد 10 سمان كفل ديش كم شاركات وبزحام مجرحين كم هلو إلام ولا دي بحرب لموتو اسك ازي تيلولوم كم يدلام وشاركوت اريتريات حرب تقراي انبلا بحكومة اوتوبيال تخيب لها لا بشعبيات اسك ازي لا تخيبت حبريه قلبوم دي بقاري لنبرب زحام ميدين شعبيات حكومتهم أزيم حارية تنتهتهم ديشنا دي بحارب أتوبيا إشارة كانت البلو سان حامتهم قوات أمن أتوبيات أديس أبا أبيات اللي يترف اتفتشوت بزحام أريتريين اللي تفرروا ساجونهم كمولو إيماتات ريديورين حبروا التحلفة عمليات لا قبت عملية تفتيش وساجونو أريتريين اتبزح أماكن أديس أبا كم ترام منا مدينة لا تركبت حبره تفهم هدف ساجونو أريتريين إقلمي كمتو من ما يتودحام إتوبيا أريتريين معارضين لا استهدف يقلق با قدل اللي بالوقم هلام أمبل اللي ما
لمن تجراي بسبب حرب لا تفنطروا واسك أديس أبا لقطوا إريتريين لاجين أجل أستهدف قدر لما يتحقلوهم حكومة إثيوبيا الذي بعدا لعلو قليهم إريتريين لاجين بلاد فناتا أقبو يسال فيد دولة لتوطنو أسكلا طالباتهم لهليت دولة إقليد سافروم فيزاتكم كالاتهم اندلت هدق تانحتم هسامة تنسياتنا قل يوم دولوا على أخبار دي بالله تامم هلام مثل كرنسا يبتل لكم حيسامة تنسياتنا يوم كل أوت موضوع ده تبعتنا ما تامكم اللينا سلف عامة حضرت حالة إريتريا عظيم حكومة الشعبية بخصوص فقير ديش إريتريا من إثيوبيا سبسلطة إثيوبيا تثبت إريتريا لتهاجو للو وبعدة الوقت اللي إريتريا تحلفوا بالهليت مراحل لخصص محلل سياسي استاذ علي هندي إقريد يسعيو بالهبي توضيح كلاي موضوعنا حالة إريتريين لاجئين معسكر مقرقور مثل السيد عبد القادر أبو حليمة من سكان مقرقور لقبت مقابلات كلاي وندنقو بكفال متابعتكم مشاركتكم دي بنسي محلل السياسي استاذ علي هندي قريد يسعيو بالهبوي توضيح أبو إقلنا أنبت كيرن سأيوب السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أولا بالليل استضيفكمني شكرا جزيلا. لا سؤال أول سألكاه باللي نال ميتو لوزير الإعلام والتسريح نال وزارة الإعلام من أريتريا اللي موضوع انسحاب لبيليو أبي أحمد نال الجيش الإريتريا ميتو بيجمي ذكريون للبل أنا كم سألت رأينا لمسألة أعتقد باللي هنا موضوع تجراي لحكومة إريتريا كلنا موضوع حكومة إثيوبيا هي بتوليد سنيت تقبأ بكيت أو تأكيد لقبأ ونفي أسكذا ذكرتوش اللي ذكروا شيء لبوني الحكومة إريتريا بصواريخنا الوياني تقراي زبطت كاملنا إريتريا زبطت دبيرة لفقرة تسريح يلبوني جيش إريتريا أتلا لبل حكومة إثيوبيا تتهاجب واليد حكومة إثيوبيا ما أزيها أتعمي بيلوني دب حدود ونزبط أبيلا أتويلا لكن مهما من قبل ما لما أزل رسمي لمعلته قدم الله بيلون وسوء أتل جيش إريتريا بيلو لسمعناه اللي ما لحكومة إريتريا لا يبيناني وديناني للبل تسريعي هبون يعني لمسألة غريبة وقت لا مسؤول إثيوبي وزير متحدث وزير الخارجية الإثيوبية لو قتل لبل جيش إريتريا نوسو أتى ودي ما لقائد لجيش لعلى معارك لقودة وقتل لبل جيش إريتريا قلنا دي لسألني ابنوسو أتى وقتل لبل دب اللي لمفروض لحكومة إريتريا تصريح قلنا حلقة أو توضيح قلنا بالضبط ميتو الحاصلة لا الرد الوحيد لبل سعودي ولا حكومة إريتريا ميتو اللي انتهاكات حقوق إنسان لبل هلا
ولا لجانا أو الاتحاد الأوروبي لك بقى لفقروا تسريحات قد ددوتو دام لهيكيل على أو قولوا لك كذبتو دام أبلي بالضبط الحاصلة دبلا أرد ميت ولا معارك حبتها بحبتها بتسريح بكمية اللي تاريخ لبيلوي آني اللي موضوع خطأ على لبل كمثل أي دولة تتوجز أبي أحمد ما حصل بالضبط بتجراي الاتحاد الأفريقي برسالة طوال والضحية هذا بان لك بقى كتب لك بقى الموضوع لكن على الأقل هذا الحكومة التاريخية دب إلا لتعلق كل لما معاركنا تجراي لهلا يعني كمثل يعني قربوا يحزوا لتحاجوا دي وكمثل يحزوا لوني ولا إيه واللي كمثل رأي هلا الموضوع كله بالحكومة بس سلموا له أبي أحمد أبلسان دب اللي لا خص شيء أبلسان ترى بسان تبلت حاجة له عزل المفروض أبي أحمد إحنا وجهة نظرنا كأن على الحكومة سنسحبت وقت لبل حكومة ترى رأي جلسنا حالة قلبه لكن اللي حسلاني واللي ما دبل له موضوع لا يعني لا هيجي من أبي أحمد مسألة لحصل لها لا بزح تصرفات بزح تقارب بزح اتفاقيات ميتو بالضبط اللي تأمر بوني حكومة إريتريا لتهاجي بزح لتهاجب واللي هنيت أشياء لرئيسنا إريتريا دبل مقابلات نريد دكتاتورنا إريتريا وقد لفقر ساعتين عن توبة لتهاجي عن دستور إثيوبيا ميتو ملك بابا إثيوبيا كم نقطة بابا إريتريا كم قلت باتو دستورا ملك صحته الشتي قستو الشيء لمرحلة لك هالآية للتطور كفول للعلاقات مثل جيرانه كفول باتو اللي كله ولا خبرهم تكوني المادة 39 إثيوبيا تودوني بأنه اللي خطأت بأنه اللي بديكم لا طيب إذا اللي إريتريا طبيعي تقيس الليبل سؤال ما يلبوني بخصوص نظام مثل اللي إثيوبيا لو وديه لهلا ركب غريبته في كلا دولة لجري كونيني لا سؤال كان أي بالنسبة لنا دينا مفتي لها جيو هيجي وحقوه ما زال اعتذر منه أعتقد اللي هي مثل أبي أحمد كمثله بيلا على ده كمثل يقولوا بزحمة يمثلوه ميقبيني لا بيليه وحقه 30 سنة اللي كله ندال يترك منه قد تقبع لا ندال فائدة لابوي علاني اللي بالهيجي اسمعه يعني دار يعني كان يقبل ده يعني بوضوح يعني اللي كله كمثل ليلة استحزي على اللي كله حقه بس حد اللي كله اللي قد بسحد بلا مرحلة قد بسحد قول الندالات اللي كله ندالات بلاش جي سمعنته بيلا ثبت اللي هي جا اللي تتهجج جديد بزح اتجاهات من اتجاه رئيس النظام دي بأسر اللي بالله يجي هلا كمثل وقدنا باسع سألوا باسعلوا لتبحرنا تبلو على الكمزر أو كفول اللي بالهي جديد هاجيت إنه تعليم دي بإريتريا فاشلة 25 سنة درسنا لكل سياسة تعليمية فاشلتها بنية تحتية لبناني دي بإريتريا يعني طرق لك بقى مواصلات اللي بقى مطارات مستشفيات قلي إلى بناني اللي كله ريناه من قبي لتفسيراته الأخيرا لنهايته حنتي قبي لتفسيره دي بنهاية حنتي قبي لمرح ثبت لي لا هيجي عزب باللي شكل سماعة قدم له بعد شكل سماعة زي ما مثلا اللي كل موضوع له بطريقون بزح للسماعته بزح هيجي من أزي من إلا وحر للسماعة اللي بزحته من الحلف العلا ثبت لي لقدام بزح لاستعرب ديبوني بس العقاب لكنه مثلا اللي يقول هيجي هو استعجله ولا طريقة اللي بيلعب بشوية طريقة مباشرة عليك ثبت لي طوالي اضطر مثلا اللي قبله يعني اللي هي شوية أخففه فاعتذره لا سؤال لسا بلنا الجيش الإريتريا انسحب كبير انسحبني للبل اللي يعني لا مشكلة لهلية ميتوزا كله تقارير دبل منطقة لهلا إنه الجيش الإثيوبي بزح زبط أدب تجراي ولا معارك الأول اللي جريت من يوم 4 على أنبتياتها سوك يوم 10 يوم 15 بزح اللي جيشنا إثيوبيا بزح زبوط الله وأزد باللي مناطق ولا قامة معارك أتيل بأوروميا ثبت لي الجيش إريتريا اللي انسحب يقدرني لليفل عسكريا لليفل طرح أو لليفل هي بزح وتقوي اللي جيشنا تجراي لزبط أو والمعارك اللي أنبتت إريتريا الآتا اللي جيش بلباسنا الإريتريا
اندلب سمن بلباس جيش زي آتيتو للبهل حجة ما تتسمع من وقت بآخر أزيمة من حديث اللي لبان تغيرك وقيادة بعد اندمت إيكا وطبعا دي اللي مناطق اللي لا لمراقبة لو الدول قولهم قد تردح قدر كمن قبي دم إلا مرحلة يعني بزح الشيء هلا وقت ركب على الأقل لو وقت بزح يعني قد تكسب اندبي كلا توديه بزح الشيء هلا أزي أبي حمد من قبي عالم أمريكا فارقة إثيوبيا قل تتفرتك يحزون لون حاليا قد تتماسك لأنه لما انتقد كمثل اللي مشكلة عبايتي تيتو ثبت اللي ولي منع الحقوق الإنسان قال إن من قبل بزح أشياء قال إثيوبيا لساعد تحقيق مشترك مثل إثيوبيا قال لي قبا لن يتحقون إنسان إثيوبيا هيجيها بتبل ومندوب أمريكي دقيسة مثل إثيوبيا إحنا مثل إثيوبيا تعاون نودي لنا قال بل اللي كل شوية لتخفيف اللي مرحلة بس من قبل لمراقبة قد تخففته ولا مراقبتي هالليل من قبل اللي جيش قال نسحب ضغط يلا بتوني وبالله اللي تكسيته لكن لظروف ده غصبته انسحب من قبي لظروف الدولية وظروف الإقليمية تغيرت من قبي أبلي سبب ممكن يعني لا في الحالة هذه يا إما وحدة مشتركة عند وده مثل الجيش الإثيوبي تحت قيادة الجيش الإثيوبي قل شيء وقدر واللي يعني كم سنة الدام بعد الدام لو وصفوه وحدة كاملة كونين أو إنه جيش ترد بجيش إثيوبيا التالي كونين اللي أحيانا الدام يعني قيادة مشتركة وده قدر شق اللي بزح أشياء بزح مراحل بزح أو بزح درجات هلا قولوا هلا درجة كل جيش تنسيق ودو مثل جيش بقيادة مشتركة هلا أحيانا مثل عندك قيادة حتى عندك تقيده واللي لباس حقوها ملبس اللي جيش وقالي اللي يعني لتنسيق فنقلي لك بقى قدر لمراحل تنسيق ولكن مثل لظروف تختلف ومثل درجة لا تنسيق ودرجة لا لما تقولوا لا لمشاركة لا تقبي أبو لتحسم زبدلي طوالي اللي جيش لانتهي له ودب جيش يرتبع التهيل لقلبل الأسباب السياسية كمان لا تبه الأسباب وظروف سياسية هليت لا ذكر قوانا إنه حكومة إثيوبيا تتهاجلت وإنه لا تعاون في إثيوبيا إريتريا هلا في ظل إنه لحكومة إريتريا لا داخل إريتريا تدعو ليت وباتجاه إثيوبيا لقيش تودي وليت للبل إلا ظروف سياسية ظروف سياسية هليت اللي تجنبل ودبل ظروف اقتصادية حد من قدنا ما تسدي لكن جتب بنيت أكلني الجيش كم سنة هل بجيش دولة بعد كلتي ظروف بعد اللي تتوفر لها هذا دبل لي لسؤال نال نقطع فنجر كلعد كفوتو تجاريا حدا عند صديق اللي شغل قدر اللبل ديبو متأنا مجبأ أزب اللي متأ أزي لا لظروف الهليت اقتصادية سياسية أبازي الهليت وظرف كلي كلد حد عندك أو عد مثل عند حبرول عند مثل اللي تعاونوا واللي شقوا يتمثلني حنتعد قوات لبا سياسيا اقتصاديا اجتماعيا وقد لبل شعبا دب أردو لهلا لشعبا دب لسياسة لعدو مشاركة لبو هذه ولا قوميات تقبأ وروما بنهم نقول لكن لا اجتماعيا لشعب جزء من العمل السياسة يوميا إثيوبيا ثبت اللي إثيوبيا بأي تعاون تتحدث من قبل مثل إريتريا كله لا أقبوينا لا سالط الله اللي هو الإنسان لكن في المقابل إريتريا اللي فرصتي لباني لا تركيبة سياسية هل تحزاب سياسية دي لبو برلماني الذي بقى اللي راقبوه حتى لقوة اجتماعية بديل علت باللي قبائل القبا باللي شماغل القبا باللي لقدام لتكتلات لعلت بدير ولا ما بديت مثل وقت دي بريترا مكانتا كم زياد برا لو ديو
لبرلماني مكاني لشيء حديث مكانته لشيء أنا العصرنا الوقت لا تغير أبوي غيراني هتو بدا بس وخلاص ولا باقي أباه ولا أبلا بدا بعد حاجة تقولوا لي لا تودي يقولوا لا بديل لا تقبي يحضرتني ثبت لي لتعاون ولا ظروف لهليت كلها اللي قدام في الرهق تجيبوا إنه عيد جيت اللي ترى مسلة دولة للبل حسابا طبعا اللي كله إذا كان يعني إثيوبيا أبلود على حال استمرت إثيوبيا ما مشاكل بزوح الذي بقى اللي مشاكل دب يعني فتت من قبي اللي بعده كاتو لكن حاليا أبلا ظروف لهاليته كله كم مسألة زي بالنسبة بالاقتصاد ما زي لا مشكلة ميتو إنه لا الحكومة تريد من 2018 هذا 3 سنوات قربت دبل لنا تقولوا لا من توقيع اتفاق الحاصلة الاستعدادات لقبل هلا دب لموانئ لا قبوي لا قتب بنو يكونيني كفاية ولا قبوي ما لتشقيل لنسمع ما بين حين الثاني لكن لتركيبة لتحت اللي كله لتشقيل موظفين خدمة المدنية نائرتها من تجنيد بعسكرية لتتمرح لها اللي يتعد وبعسكرية لتمشي لها اللي يتعد بشغل يومي دب إدارة مدنية قد تمسح وقت لاستحزياته اللي وقت اللي إدارة مدنية جهزتها الليتني من قبي إثيوبيا معناته لها زي التندلس التعاون الاقتصادي اللي تبهالي لبوني معناته اللي ملك بقته دولة تمساته لحاجات قد تنساته ونصر جيش لسنحاته مثل جيش قل حكومة سلادة قد تهبته أو مثل حكومة قد تتعاملته لإدارات محلية ده شقيت لتجارة قد تشغل بإرثها دازب إدارات محلية قل يشغبوا والإدارات محلية منه ما قل شعب تفيد ولا شعب منه لا سوق بالضبط ملا استحزي ولا أمر فتجار ظهروا من كل ناحية كل تاجر بلا اتجاهه حاجته ودي منه شوي الاقتصاد اندرت رفع اقتصاد نال تجارة أنبت تجار نعيش متسو بعد كده تجار عباي بعد كده دم مسانع تعدوا أي عد كمان رتباني لكن اللي كل مراحل قد تفتح هذا رتبل يقول لنا وضع لا اللي تشقي شيء هلاني دم مقابل ولا مشكلة أرتريك كل شعبه وقاليها بس قبلنا معركتنا التجراي ديبو بطرت يعني لازم يعني وكأنه يعني لشغل كله إلا تنمية وقاليه لازم مسألنا موضوع تجراي بدر اللي كله اللي مشاكل دي بإريتريا بلغ يشول هلا من لا لقى بيه توم لراس ما بيقولوا له سحت من قبي وبالذي عالميا نقول اللي دقت له هلا قلم من قبي إريتريا بزوح مشاكل فبالتالي تعاون اقتصادي اللي تبهل هلا اللي في انجلترا وإثيوبيا واللي اعتقد اللي لفائدته أزاق تتحقق يكون بزوح لنسبق النزات لكن لو وقت ما قلمت أولا بقيل لشقة قولوا شغولي شقاني حقها سلام للاستحزي ولا سلام ما يهلاني لسلام ما قول الدام محاولاتي وداني بلغ إن شاء الله لأسئلتكم إن شاء الله الاستفسارات جاوب كوكل بافتي مع السلامة كيرن سأيوب
الباب والحدر مسكبوه عليكم الجبر إلا عردت أمانة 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 ما يدبا وقتل مرحبا بكم حيثما تنسيتنا كفو أسمانكم يوم برنامجنا فنتوي مقابلة مثل حو عبد القادر أبو حليمة من معسكر مقرقور أقلنا التلالة مسلوتك على أي كفال أول أي كفالنا حالة شعبنا دي بمعسكر مقرقور نبر لهلا كملاجي دي بحالة منبروه هاد قام عنا ومصدر رزقه وتعليم وحالتنا مدرسين كمان كفوكم سليليت شارح قلنا على ومنه كمان كله حقوق لاجي لخصص كفو هاكم سر هلا دي بحالة أكيد من يتقبل بحالة سنتكم سر هلا شارحها معنا
اجتماعيا كمان حالتنا إلى سكاننا اجتماعيا لعلاقتهم سنيتكم سلهلية تحسدوا مثل حد بطرو وأخلاقيات لك بقول كله يوم دي بالله حلقة كلها كمان قلنا التلاليت ونفس اللي موضوع اللي ديبو فمرحبا بك هو عبد القادر أبو حليمة نحمدك قلت هاي بنات لهليك شرح يوم دي بالله حلقة الله كمان حالة تعليم قلنا قبلته وحالة عافية دي نتهاجل عنه سلف طبعا عافية نأمر احنا السودان حالته كلها كمان صعوباتكم سهل هلات ديبا خليك معسكر مقرقور معسكرات لاجين اندي التمدن كمان يوم دي بالوقت اللي أدويتي هلاني هذا لكن كنا معسكر نوش وانا لاجئين حالته أكيد أدوية حدناكم سهل أمورته لكن عافية حمام ليت يكون يعني اندي تحمم يعني وقاية مهليت يعني اندي تحمم وقاية وده فوقاية نوسو يعني بزح حاجة حتى صابونة ما يعني يمكن أقول نظافة ما وقايتها يعني صابون يعني صابونة تركبت من قبل نظافة كمان كمس الواجب كمان يقبيني فوقاية عامة وقايتنا إلى منطقة كفوه الليت الشوارع يمكن نظافة لك با حوش لك با كله اسكي عامة لبيئتنا إلى منطقة كفوكم سلتا قلت تشرح قلنا عبد القادر تفضل. مرحبا أستاذ عادل. بالنسبة لله عافية أو صحة بيئة لصحة بيئة فعلا يعني هي أساس عافية لأنه البيئة نظيفة من الجبي لقدام لأوساخ وعدم ما نظافة شوارع ولا أبيات لحيشان ذاته يعني حشرات جلب لكب والوساخات بعودة تأكب وأشياء يعني ضررت ودق الله قدام أقول تأكب تماما يعني فبالتالي بالنسبة لله عافية بيئة أو صحة بيئة يعني الحمد لله لمجتمعنا والصراحة يعني مجتمع راغيته فعلا مجتمع نظيفته مجتمع نوسو يعني قل نظافة تحيشانه قل ملابسه قل جسمه في الغالب يعني توجيه الحدين يعني معظم مجتمعنا مجتمع يعني اهتمامه بس حتى نفسه نظافة جسمه ولا حيشانه ولا أوانيه ولا شوارعه يعني قدام بنا حتى لحوشنا لنضيف التشعر لبابا بيتو جيبوا لنضيف يعني بدوح الله فبالله يعني لصحة بيئة يعني لما مقرقور جيبوا يعني يتشعرني كمساخة الليت بدوح يعني بالنسبة اللي قلنا مجتمعناته وبالنسبة قلنا منظمات لبس حتى بيئة مهتمات يعني كوارو زي 4 كاروبوم وعمال بوم نظافة اللي تحركوا من الصباح عمل كهين قطاع وريلو قيسكم منه الأوساخ لقدام لأمود يبقى كانت لمخصصات رفعوك كذا ندو كان خصوصامتهم يجيبوا مكبوا ديامتهم فبالنسبة لله صحة بيئة يعني 100% يكون لكن معظم ما عدنا لجيبا معسكر الله بالله صحة مهتممت يعني أبنوسو كأفراد كمجتمع كأسرة وبا من النظامات كمان يعني كورو جهزتها شكل تريلات كنا صناديق وجاملات لا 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 وساخت قد ترفع ولا مكب قد تنذكين يعني أيوة فبالتالي حتى حين كنا نتهاجي ولبيئتنا كيت اللي تنقول لهم مجتمعكم مجتمع راغيتو شوارعكم نظيفتها بالله اللي شهدوا قلنا يعني فبالله أنا طمنك يعني إنه صحة بيئة فرحت الله فعلا بس دي بكرم حق ولا دلام كري لكورو عمل له دلام عمل له يتحرك شوية في التكرم مرات كذا تشعر إنه بعض الأماكن دي شوية كم وساخت بسيط وتقبي دي بكل المعسكر يقبي يعني وشكرا. قروم أبو حليمة اسكي من مجال عافية دي مفقر عامة دي اللي فترة الليل هلا حمامنا كورونا تلا أكثر حاجة لقدام لا شاقل هلا
كفو اللي حالة ناي ديب مقرقور الحالات ناي كورونا زهرت ترقيت ديبكم ترقيت وكفت واجهها لكم ديب وقايت لك با ديب مدقاق لك با يعني ودي بتوعية لك بقى من بنا إلى منظمة وقل حد لك بلا شعب دي بتوعية كفوكم سهلت عامة كورونا كفو واجهها لكم فدي بالله كمان شرح كده سنو على. شكرا أستاذ عادل. بالنسبة للكورونا كما عالم كله شاهدية هنا طبعا في نهاية 2019 دي بلوهانا دي بسينا استبديت ولطريقة انتشارها والقدام لإصابات حصلت ديبو ولا موت لتحصل علت صراحة يعني مسألة صعبة على الشديد يعني. وفترات طويلة حنا نسمع بدي بأخبار ودي بقنوات ودي بإذاعات لا هاجس وادي على الديب بعالم كله حنا جزء من عالم حنا. وأخيرا يعني بداية 2020 فجأة انتشرت الشرق الأوسط دي مطت طوالي ودي مصر مطت ودي بسودان. سودان دي بخرطوم ظهرت فعلا والحكومة حجر وديت وسيكل سفر أبطلت ولا مسألة فعلا مخيفة تعالت يعني. وحنا دي بمعسكر عبر شرطة ولا محليات يعني لسوق قفلوه فعلا سوق لمدة أكثر من شهر ونص شهرين كده قبي لسوق قفلة بالأخص حق المغرب يعني الفترة المسائية يعني سوق شجع إعلاني وعد هذا فترة بسيطة شجع إن شاء الله. فالأدام فعلا فرح على وحسابه هذا على والحمد لله يظهر الدين يعني نفر كده كورونا طبطا على أبو لكن الأدام فرح على شديد حتى يعني ديبا إدارة كين لأدام خدمات أحيانا ركبنا إغاثته كده يعني لمنظمات متي تبع الاجتماع بو تفهمهم وتم حسابهم وديامتهم. فالحمد لله يعني إصابتي قبل والأدام حريص على وديبا مساجد وديبا مدارس توعية شجعت يعني. أيوة فالحمد لله يعني إصابات كده يمتنا ولشينا مطمن كمان يعني منطقة القرن الأفريقي ودول الإفريقية بالحد حتى يعني المراقبين ديبا عالم بيلو للمنطقة حزام الآمن تبيلو من كورونا وإن شاء الله آمن قبي يعني وديما خرطوم الأيام اللي زيادتنا إصابات اللي تلبلو المسألة مسألة خطيرة وإن شاء الله يزيد بإذنه تعالى. وأطمنك إنه الحمد لله هنا لكورونا آمنين من أهلنا وإن شاء الله حسابنا نودي وشكرا. تمام أخو أبو حليمة في شوية حر نعبل ديبا حرف كفال ديبا معاناتنا إلى مدارس مشاكل إلى مدارس طلبات فواجه حدنا معلمين هلا تبالعركة وهدي سبب ظروف معيشية لمعلمين حودو وخاصة معلمين التجارب لابوم شوية يعني حدنا الذي بو بالعنا فهذا يمكن حاجة حتى يمكن دبلكم هل تجابت ما جابت يكون أمر به اللي يكون لكن برضو يسأل منها تجابت من قبي يا ريت جميلة طلبت منا ديبا مدرستنا مدارس مقرقور ديبا درسوا كمن نهرتان جامعة الحلفو كدراسته من خلصوا لمسوا بدل ما كان نبرو جميل يعني عملتنا تطوع يعني تعرف حتى سنة الهب يعني بحدنا إلى مدرسين يقولوا لغته تطوع هلا قابلته قدم الله يعني حسوبته وطبعا الأشياء اللي دائما اللي تنظم يعني بشكلنا جمعيات بشكلنا اتحادات اللي تنظم
فاللي ذات في حد ذاته مودة يعني اتحاد طلبتنا خريجين مدى يعني طلبتنا ام قرقور مثلا انه نظموا من قبل الا الاتحادات اللي نظموا قدر الاشياء دي. فهل قابلتوا الا شغلت اللي حليت من حليت كفوت يجيبها وشرحك قلنا من حليت هي ميث الاسباب الا مساله اللي فكروا ابو لانه كمل بيركاها ام قرقور لشعبه يعني اجتماعيا حتى هبطوا وحد سدي وحد جنح ومن حد لحد يعني حالة تمام بروه يعني مثل حد كيتمتك بوس النت مثل ترى الحالة فكنا اجتماعيا كنا ترود لقى شعب الجمعيات ندوة وكانت اتحادات لطلبته يعني قدمية قطوها من يهليت طبعا من يهليت قدمية ودوام من هليت لكن هي شرحك إنك كفوك مسألة كفوك جيسليت بتوضح إنك تفضل. شكرا أستاذ عادل. بالنسبة كما إلى بيلكا ولسؤالك برضو مهمتو فعلا لو مجتمع متعاونتو مثل الحد وتمامتو وكما أكد كوغلكا ولسؤالك يعني تكانوا لا لا جنيتنا لما جامعات خرجوا والبعض منهم لا أتكلم دي بجامعات درس الله دي بإجازاتهم أو من قبل طوالي دي بمدارس توزعوا يعني على حسب حاجات مدارس اللي مدرسين فمتعاونين بدحام لو منا جامعينا ومنا خريجين فعلا الفقرات صدامات وتمام يعني طوالي ما طول استبدوا أول درسوا قلنا طلاب ولا تلاميذ سنة دروسهم أسكل مدارس امتحانات والدول أجزوا فتوم حقوه الله طوالي لدرسوا يعني لدرسوا فعلا دي معلمين بدحام بنا من جنيتنا جامعيين ولا خريجين هذا دي لدرسوا له يعني متطوعين إن انتم أيوة فدي بالله يعني تكسير اللبومني بس أنا لديبتها يكون عملها يعني مثلا الخبرات مدرسين لو ما شاء الله أكثر من 20 سنة لدرسام خبرة بوم بخبرتهم لتلاميذ لطلاب سنة لدرسوهم سنة تعبهم سنة لفهمهم ولا نتيجة تظهر الدبا امتحانات تنقل يعني مرحلة أساس سنة تامنة دي بحقوا امتحان ديبو جلسوا للنتائج مشرفات عالت وسنية عالت فأنا لفرح التنمية لمدرسيننا لخبرات حقوا جيسوا يعني وبرضو لكورونا استريت على تبقى قفلوا لفتح لبدوح يعني حسبكو بدوح يعني حسبكو لجنيتنا عشان معلمينهم لسنيام جيسوا منهم وهذه يعني تراجعوا اللي حصلتوا وسنق اللي فهموا يكو أبا إن حسبكو ببيلكاتا تمام أبو حليمة تمام هجا مرة قرم هليت وحتى الليت إنه متطوعينكم هلو من طلبات لديبوا لدرسوا العلو و يعني خدمتكم سلحيبو بلي كان كمان إن شاء الله الموضوع اللي بالزيادة كفوقد معاه باتحادات ندقبها مثلا لطلبت من ديب من مقرقول تخرجوا مثلا اتحاد ندودو مثل فبرنامج بقبيل لموضوع اللي يعني وبطريقة منظمة دائما انت تنظم كشغل شقاب يعني زيارة للدمع وزيارة للحيث توتو المهم لسؤال الله وهذا الليت وحنا كمان كم رأي لنقدمها انت تنظمك شغل سنيته باتحادات ندقبها او كمان كنا جمعيات ندقبها بقول من تنظم لحيث سبتمبر فأودحكها كهليك زيارتي لتحدين من إلا وكين فعامة رأيته من لتل سؤال ويمكن آخر سؤال مكبي قبل أموري يكوني حالة نايماي في سيتو إذا قمنا ديواني لكل دي عافية واللي عندنا هدق عنا ما سيتو كمان ما ينظيفي ستيك من قبي وأقول له عافية كمان يعني سني يكونني فاسكي حارتنا يسيتو ماي انكفوا الليت نايم قرقور أقول من شرح الناس أنه على تفضل. شكرا أستاذ عادل. بالنسبة قلنا موضوع ماي لماي صراحة أساس حياة توتو يعني ماي مني هلا حياتي هليتني فقلنا أهميته فعلا من فترة أيام يعني بير أورا وسهري جرفع جيبوا على
والقدام معنات على يعني وحري منظمات مدت وحفرة آبار من ضمنها يعني منظمة إيثار. احنا نشكرهم دائما وابدا قرقور اهتمام عبو بومبا مايا إغاثة التعليمة. فبير الرحمة إلى حفروا قلنا وشيدوا تمام وسهري جدو ديبو والقدام نوعا ما تنفصل من نتمي. وبير كالاي وضو بير مكة لبولو جهزوا لكن سكده يعني نماي يرفعاني لأنه يتوم هذا شغل بوم يقولوا له ديبو قل افتتحوته وخلال أيام قروب إن شاء الله نستمر يعني بإذنه تعالى. ففعلا لماي يعني صعوبة على الديبو فعلا المجتمع مقرقور لما عسكر عبيته ولا أبار حود على ما إنه هذا سلس بير على أيام مكة دي دابا أدق افتتحواته. فلسلس بير لمشكلة البوابير شقعلت ولا بوابير عطال واجهة مرات. فسكة ورشة سيانات متي لقدام سنة تمي ولتعب على وحري لما نظمتنا يونس آر لسولر همطت بديل قلا جاز وقلا بوابير قل قدام عطول حسلا من قبي قل يلتماء. وفعلا طاقت لك لها مطو يعني بطاريات بدحطة حدي ما قل وافر قل ترفع من نبير. فلو طاقت فعلا تستل كيما قل كل لما عسكري يتغطيني فجلاب إلا بس لتمي حاصلت عالت. لكن الحمد لله هذه لما اعتمدت تلاجين حقو لتمي بدحات ولا آبار عطال حسل جبا بوابيرة ولا منظمات لا تتعاقد على مثلا خمسة المنظمة هلال ديبا تنفيذها صيانة لا تأخروا شوية يعني تأخروا شديد والقدام تمي ولتعب وديبا تعاقد لا اعتمد. هذا الحمد لله لما معتمدات تلاجين حقو نايكور حقو لتمير ايتو معناتهم قرقور ايت لانهم قرقور ترس بحره الليتني يعني باقي هم عسكرات كله يعني ترس بحره اللي لكنهم قرقور لو ادعبوا النوتر ايام تمن اكاماي. فايثار اهتمام با وقسرتيكو وهتست لما تم قبيل قدام لتنفس ولتريح النبي له. وانا شخصيا لما اعتمدت جيسكو الاشكال لان انا دي بلد انا لمنطقة حكم انا لجنت انا مذكرة ورسالة من مدير مشروع نسأكو لما اعتمدت بكنا يبقى مساعد معتمد قسيكو كوفتنا يمقرقون انا. واخيرا ونغاش يعني قبلوا انه توم ايثار قل هبو ايثار قل تهتموا بموضوع ماي لانه اهتمام به ومراعاة بقى المقرقور خاصة وانا بسميت مجتمعنا دي بمقرقور هلا اشكرهم شكر عبي يعني. وهذه المهندسون لاكو والحمد لله ولا اعطال للتابار على حدد يا المهندس من الرئيسة ذياتين. ودي إلا يومين ان شاء الله حنا ايثار لآبار كلها ان شاء الله تسنية والقدام رمضان وحقاي من تمي فقر بإذنه تعالى. وبرضو من خلال سؤال كذب موضوع معي هنا دكتور جمال باري أحمد نور تو الهامو نشكرهم أيام التي محلت برضو فيديوهات لايفات لكو وحكنا ريم إبراهيم لمشهورة يعني الإعلاميات دي بقناة الحوار التو لغات بكا إرتريم بدحت ودي يعني نشكراني دا وديت وقروش لكول وبوابير اللي عطلت عالت إلى صيانة ودينا. فالحمد لله لكله اهتمام بإنسان مقرقور وقليلة مع لأنه إريتريين لبره اللو برضو لمعنات مقرقور عبر الفيسبوك لمعنات لقدام حق ونشرياه توم سني لتأصفوا منا ولتحلقوا ولتضايقوا ولترجمة تم ضايقتهم يعني بالاهتمام وباللي قروش لجلو كل البوابير صيانة تركب والقدام قليلة مع.
فنشكر أخوتنا ريم إبراهيم، وبرضه حونا دكتور جمال بارياي يقصره جبنا نشره معنا التتمي إلى نشر إن شاء الله. وحينما إن شاء الله نشكرك لأنه الأشياء اللي بسأل كنا أنت كلها مهمتها وهاجس ودعالة في قلة مجتمع مقرقور إنسر. شكرا حو عبد القادر أبو حليمة قال لها بقناة تشرح بخصوص حالة لاجئين شعبنا دي بمعسكر مقرقور اللي تركب بحط حتى لها بقناة تشرح الحمد لله كافته ودي بآخر لا تبلا من بكاء أو هي اللي قدمناه اللي تهاجينا ديبو نقاط من هلا أو هي نصيحة المهم فرصة قلها بكا دي بآخر كلمة قلها. شكرا جزيلا. شكرا أستاذ عادل. دي بإلا فرصة لقلها بكنا وبالله أسئلة لأساسيات ولمهمة لمجتمعنا للحق الديبة وللعاني منا لبسأل كنا واللي أنا يوم من باب اهتمامته اهتمام عبيه وما قدرته ولا كرن سايوب فعلا سايوبتا وسايوب بنا هنا من اللي جيلا لجوء ومن اللي جيلا انهزامات والانكسارات أدل السنين إلا سنين انتصارات قبل إن شاء الله. وبداية انتصارات اللي جهدك لما قدر واللي جهدك بالكرن سايوب لتوديوه ليك اللي دلالته بأنه طموح الله وأجل بحرية وجل بحقوق ناي مجتمعك كم فكر كذيبا وكم طور كاها بفريق كالخاص آمرنا إن شاء الله وبالله نحمدك ونشكرك وربي إن شاء الله عافية وسلامة لهبك ديب سفرك وديب سكنك إن شاء الله. فهنا أنا بسميت شوف سميت مجتمعنا ديب أمور كله لله إلا فرصة واللي اهتمام نتراس عقلك ولتطويرك قل إعلام لأنه الإعلام مهم جدا قلنا مجتمع وكل ما الإعلام حاضر قبي ورسورة مجتمع العكس إيجابيات من قبي وتطويره من قبي ومطالبة بحقوقه وبقت أمره حق الشقة تمامته. شكرا أستاذنا عادل بارك الله فيك.
الليلة تتنكر تجور في لحظة تنسى المعرفة والليلة تتنكر تجور في لحظة تنسى المعرفة عمري ما فكرت يوم آخر مطافنا يكون جفاء أنا عمري ما فكرت يوم آخر مطافنا يكون جفاء أنا قلبي ما بيعرف خصام يا ناسي أيام الوفاء أنا قلبي ما بيعرف خصام يا ناسي أيام الوفاء الدنيا يا متعلمات العشرة فيها تهون والقسوة في ظلم الأحبة يا كاتب الجرح جفون الدنيا يا متعلمات العشرة فيها تهون والقسوة في ظلم الأحبة يا كاتب الجرح جفون يلي اصطفيت غيرنا ومشيت رغم البعاد ليك ما بنكون يلي اصطفيت غيرنا ومشيت رغم البعاد ليك ما بنكون عمري ما فكرت يوم آخر مطافنا يكون جفاء أنا عمري ما فكرت يوم آخر مطافنا يكون جفاء أنا قلبي ما بيعرف خصام يا ناسي أيام الوفاء أنا قلبي ما بيعرف خصام يا ناسي أيام الوفاء أنا قلبي ما بيعرف خصام يا ناسي أيام الوفاء أنا قلبي ما بيعرف خصام يا ناسي أيام الوفاء هاي تمت تنسيتنا نا يوم برنامجنا قلنا أخبار إقلت قمقلكم كل أريتريا كشيت كيت ولا دق بتجيبك من الليل تهدق حلام إلا لكل أريتريا مدن وبرور شاملة لليل دق بتكشت من حلف السامن كمان بتات حكومة الشعبية مسمسة كورونا فيروس سنة تامة وطن كاملة انددبت كل خدمات ابترت كمالات هذا لكن مدارس ولا نسميت مواصلات انبوتكم هلام ومثلو لتك لما تكشت جبك مهلت ولا كشت الله أسكلا فين قديشهم وعائلاتهم لا تقابلوا لعلو عساكرين دي صرفوا اديشهم اقل لا قبلوا لتكسبكم هلو لا تركبت حبريه تأفهم قوات أمن أتوبيات أديس أبابا أبيات اندي ترف اتفتشوت بزحام إريتريين اند تفرروا ساجونهم كمولو إيماتات ريديو الرين حبروا التحلفة عمليات لا قبت عملية تفتيش وساجونو إريتريين اتبزح أماكن أديس أبابا كم ترام منا مدينة لا تركبت حبره تفهم هدف ساجونو إريتريين إقلمي كمتو من ما يتودحام إتوبيا إريتريين معارضين لا أستهدف يقلق با قدل اللي بالوقم هلام
حيثما التنسيت كرن سأيوب لاقي اليوم الدوليا ملعلنا برنامج نادي باللي تمم هلا متابعتكم ومشاركتكم دي بنسئ جمعة حاريت إن شاء الله بعد برنامج إقنا متحكمتو أسكو دحنا اسمنو